بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قافي تنجد ديبيني ايقو يوان مراسا قلين سرابن ان شاء الله تعالى ربي تنوى وفق سيسو ربي تنوى وفقو ان شاء الله وان صواب ربي نوها دبسو ايوان رياس الله انكم ربي نوها دبسو ان شاء الله تعالى تخلاص ربي تنوى خنو فائدة أمتا تنيانيتم ان شاء الله انقدن دينيو كسي بسم الله قافي درون يتو نبي الرفسون أكمي عليه الصلاة والسلام حكمين سا نما إسلامته نما دين إسلام قمنته نبي الرسول أكمي له حكمين نما دين إسلام قمنه إني هما ولا شيئاتي مؤتبه هنتانه وإني دين إسلام خيست حكمي إسا قافتموه إنجر إني درانو دين إسلام سنسين دين إسلام نمني قافت تفيد مرافي خون وانما خابرا خرا قافتهن كبو إني ربي رسول سنك كفري جراهوي ديدي جراهو إني الرب سورة في سرب ما كتاب ساق باس ونكسين نمني إسلام جل لا إله إلا الله رسول الله جدين إسلام دين إسلام الرب مرمو خاي في رسول ربي خي الربس رسول ربي تيوخ إبو الرات ساتي وانم تولا وهذا كفر ظاهر يخرج من الملة خن كفر أدي سريح أدي ممان كمن ملة رئيس دربا إسا باساي مرتدي لجاما كشريعة إسلاماتي إني أماني أجيف متاوا النبي الرب سي akkasani khuni waan iraachi akkanu miti akkasin jechuun namni rasuula arrabsee hukumiin isaa inni murtaddii jedhama diinii islaamaa irraa bahee jedhama dubbiin qabu harfa waahidan kalimuma takkaan sun akkasani